يمسجن حبن سلام طعنا هبلي زخوركم تملكتنا نزعل زحرنا يوم زيناتات بيزنس حيزة قريبة لخون مكتتالكم عديمة فلما أب كتما وقرو بخلت مليون بربجت أب مفراي معتينيلان ترازون نزركب بيتي معتينيلا سرحون مسفحز عن كفوت أجمات كفت حلو حاتيتهم أبتا كتمال على شو عتميتن 30 مليون برزن كساسو كل تميتن سمانن كلتن بأنا أشتين مع خلوتن مانيفاكتشرين إندستريز توافروا جنات كمزلو زجلسة من محدار كتما وقرو بقدوم نتيجة أجمع من مقراف مس مدارك تاكلات بمتحبباري سرح مهلا وأرديو شويت مول العالم توصح حزالا أب كتما وقرو بخلتاشن شدشن عام تمرات بالعلا 3 مليون برواتاي بمحدار كتما وقرو أبستو هابم حمشتشح كار مريت أم فراي تيرازون ماتينيلان كم زركبو مختلا كايد سرح بيتي ماتينيلا من اسيف التالو هايلي قلت زفريم فريات درجتنا ناي وشتي سبيشال تيرازو كمون ناي كانشولو ناي مربا كمون قرصا قرصي ناي مارفل ناي درجاتات تيرازو نمفري بولكيت له نفرينا درجتنا أب 5 كاري متر سكيريو عارفو ذهبنا هلا كتمال معات مريت المعات بيت مزجاجي بيتي ماتينيلا بجزاون قامن أستا 30 سرحتنيات كم زلوا وزجلت أمن سيف التالو مهرتهم نعمل تجري كم زباط صحي حبر سكاب شراء مهرتنا بصحنا شراء عدوى أكسوم عدقرات بابزحة كمون مقالة وانا برانشنا مقالة له مقالة إننا كفافله تزبزح عداقنا قصيلو أو قرله زلو تيرازو كفافلينا نبصحنا تيرازو معلتاو نفريو كاب 150 كاب 180 كاري ناي مبرهات مقرات زي هاليو بوليكيت كولاي كاب 350 اسك 500 بوليكيت نفري زمان زت ألبوم ماشينات بمتتتاو مهرتهم بصريتن قلطافن ناب تገልገልቲን مقرب رأي حيزو مين قساسو كم زلون نزيه تعناف يوم زبلوم صقمات كفتحلو من يصوع راينا تي زعابيه سبيشال تيرازو زخونه ناي ترنايت كنبرين دلينا نزون كلاي نحنا بتوقسات لا يزخونه تحبر تغيرنا منغسي ناو كناتن كنسرح ندللنا لغا حمهاب ماشين كاوچ سلازمص اكسبورت سلازخون لغا حنخونا كاون احنا خلاي بتلقح مسرت سريحنا وچ اسكان وچ زاكل اكسبورت كنقبر ندللنا تلمون لنا عدل سراح استفطرلهم مناسي بوغنهم بستفطرلهم عدل سراح نابروم ام مرحن سدروم ام حجازن كام زركب يغلطم توزم يحسكا وي كالي خيتكاون زحشتين خادي قال خسرت لها كاو خعا يا نوعلنا ون طورينا بزخال كايو ولدون كاو سيكاو زي كون نغرات قلمعات سرح خمشتيس قبل خالكا بيسكاون شي تحجز مع الخون تمحضر لها مال بقى خوزي سلوخان النجر عرس هوزي سلوخان النجر تمهيرس ناو علي عرسيك إيدا هون سرح المفتار عرسي صبو غير محضر له ما تمس زل هذه ايكونومي ولا زي اكلت زي كونس رد حرفي كان زي كون سرح معل اسرحه سريحه غزها متايحش حسب اب كتما وقرو لعل 730 مليون برزن قساسو 282 بانا اشتين ماخلوتن مانيفاكتشرينج اندستريز توافرو غنات كم زلو زغلصو متحابر كيد سرح مانيفاكتشرينج كتما وقرو ايتا تمسكن اسملاش صقم افريتين مقراف مس مدارك تاكلات بمتحبار يسرحو كم زلو يردوم ناي مسرحن مشتن بوتا نخروحو مزملكوت اكل كون كان ناي ميتشاو اندستريال اكستنشن دغاف زبهالون industrial extension مسانا وكيد سرحنا له دور تو دور እንዳخدو زوهاب دغاف ሆናለው ማለት አብ ቤት ቴራዞ ተኮይኑ ዕቢ ዝበሉ ተካላት ስለዝኾኑ ዝደልዮ መጠን ብርክዝ በላይ ባንክታት ዘሎ ዕድላት ተጠቂምና አሬንጅ እናገበርናሎም እንመጻለን አይና ቤት ማዛጋጃ ከተማ መቀለ ኣብ ዝቕጽል በጀት ዓመት 1.4 ቢልዮን ብር እቶት ንምእካብ ትልሚ ከም ዝሓዘፍ ሊጡም زي استقلت بيت مازاجا كتما مقلن خلتشحن 2018 بجت عامت قبر ملكتو مس زملكتهم أكلات أبا كفافلا قبرن مدلاو معراف كرمتاو مدبات ديبو كاب كلن كفلات كتما مقلن مستوص أكلات أبا كتما وقرو مدرخ زته أبستسالت الأوانيوم تقراي قتي مواكب زلو محبراون كتباون حاسيان موصا وشتاوي آتاوي تاتا معباي اتي قلف مفتح كم زخونن زين متكبار دما كم بيت مازاجا جنزابا مفترنات سرح كم زلو اتحباباري اتوت كتما مقله ايتم ملغيتا قبر يسوس غليصوم ابز حلفه بجت عمت 1.3 بليون بر اتوت كم زتاكبه اتوم متحباباري ازغاقيروم كم صبصاب هافتاي بحرم
ኣብ በጀት ዓመት 2018 ዓመተ ምህረት ልዕሊ 45 ሚልዮን ብር እቶት ንምእካብ ትልሚ ከም ዝሓዘ ምምሕዳር ወረዳ ሓውዚን ኣፍሊጦም ምምሕዳር ወረዳ ሓውዚን ግብሪ ንሕዌትን ዳግመ ህንፀትን ትግራይ ብዝብል መሪ ሓሳብ ሞዴላት ከፈልቲ ግብሪ ኣመራርሓ ቻምበርን ነጋዶን ኣመራርሓ ወረዳን ጣብያን ካልኦት መዳርክቲ ኣካላትን ዝተሳተፍሉ መድረኽ ምንቅቃሕ ግብሪታ ወረዳ ተሳሊጦም ኣተሓባባሪ ልምዓት እቶት ወረዳ ሓውዚን ኣይተ መዝገበ ኪዳኑ ኣብ በጀት ዓመት 2018 ዓመተ ምህረት ልዕሊ 45 ሚልዮን ብር እቶት ንምእካብ ትልሚ ተታሒዙ ከም ዘሎ ብምሕባር ኩሉ ነጋዳይ ናብ ንቡር ስርዓት ንግዲ ብምእታው ቢልካ ክስራሕ ከም ዘለዎ ኣፍሊጦም ዋና ማሕዳር ወረዳ ሓውዚን ኣይተ ገብረ ጀወርግስ ገብረ ኪዳን ዝግበአካ ግብሪ ብእዋን ብምኽፋል ክስርሑ ዝተታሓዙ ፕሮጀክታት ልምዓት ኣብ እዋኖም ክዛዘሙን እዚ መደብ ዕውት ኮይኑን ክፍጸም ኩሉ ከፋሊ ግብሪ ነጋዳይ ኣመራርሓ ቻምበር ነጋዱን መዳርክቲ ኣካላትን ሓላፍነቶም ብዝግባእ ንክፍጽሙ ኣተሓሳሲቦም ዘዘራረብናዮም ተሳተፍቲ እቲ መድረኽ ብግድኦም ግብርን ልምዓትን ዘይንጻጸሉ ናይ ሓደ ሳንቲም ክልተ ገጽ ብምዃኖም ንዕውትነት እቲ መደብ ካብኣቶም ዝድለ ኩሉ ዓይነት ኣበርክቶ ከም ዝፍጽሙ ኣረጋጊጾም ከም ጸብጻብ ርክብ ህዝቢ ወረዳ ሓውዚን ዝኸበርኩም ተመልከትና ሕዚ ድማ ኩነታት ሸርፎ ወጻእ ዘርእስተ ደቓ ንኽትከታተሉ ክእንግደኩም ሰላም